بسم الله على بركة الله. اليوم غادي نصايب معكم واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف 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 وتنغفلوا عليها مزيانه لينا ولوليداتنا، اللي هي تتقوي المناعه ومزيانه الفيتامين دي مزيانه للقولون العصبي، مزيانه البنات لواحد الدرجه ما تصورش، وراه هضر عليها الدكتور الفايد بزاف بزاف وحنايا تنستغناو عليها. اللي هي عندي هنايا الشريحه، هانتوما كيف ما تشوفوا الشريحه البلديه ها هي، وعندي هنايا الزنجلان ها هو او السمسم، عندي هنايا الزيت البلديه. دابا غادي نبداو في التحضير. غادي ناخذ واحد القنينه بحال هكا، ها هي راه مغسوله ومعقمه مزيان، ها هي من الاحسن البنات لان غادي نعطيوها لوليداتنا وغادي نشربوها نيت ناكلوها نيت حنايا. بسم الله. غادي ناخذ الشريحه على هذا الشكل هذا وغادي نديرها في هذه القرعه هذه بحال هكا بهذا الشكل هذا بحال هكا، ونحاول نورك مزيان ما نخليش فراغات بحال هكا. غادي ندير واحد شويه ديال السمسم بحال هكا، غادي نعاود نستف عليها تاني هاد الشريحه مزيان بحال هكا. على هذا الشكل هذا كيف ما قلت لكم نضغط مزيان بحال هكا. نعاود ندير تاني شويه ديال السمسم بحال هكا، نعاود تاني ندير الشريحه ونضغط مزيان على هذا الشكل هذا هكا. مزيانه البنات القحبه بزاف بزاف الحوايج تقوي المناعه، بزاف بزاف الحوايج البنات. نستغناو شويه على الدواء ديال الفرماسيان بحال هكا. نعاود ندير شويه السمسم بحال هكا، ندير الشريحه هكا، نستمر هكا حتى نكمل كاع هاد الكميه هادي اللي عندي على هذا الشكل هذا. نحاول نخلي واحد شويه ديال الفراغ هكا من الفوق، ما نعمرش كاع حتى للفوق بزاف. غادي نعاود نجيب هادشي اللي تبقى ليا ديال السمسم بحال هكا على هذا الشكل هذا. دابا غادي نجيب الزيت البلديه، ها هي غادي نحاول نعمر عليها القرعه، نعمر حتى للفوق البنات. داكشي باش قلت لكم ما نوصلوش الشريحه كاع حتى للفوق بحال هكا. بحال هكا على هذا الشكل هذا. على هذا الشكل نضغط بهكا شي معلقه ولا شي فرشيط ولا سميتو بحال هكا. نتوما كيف ما تشوفوا داك السمسم هانتوما. وهنايا كل صباح نعطيو لوليداتنا وحيده وناكلو حتى حنا وحيده، وبالليل تاني وكذلك. وبالنسبه لهاد الزيت هذه اللي تتبقى الا وليداتكم فيهم كحبه ولا سميتو تعطيوهم معلقه يشربوها ملي تيبغيو ينعسوا. وكطيبوا بها مثلا وصفات، تقدروا طيبوا بها وصفات تصفيوها وطيبوا بها، علاش لا تجي زوينه رائعه. وكيف ما قلت لكم راه فيتامين رائع لينا ولوليداتنا، ها هي. سهله الاستعمال كيف ما شفتوا، راه الشريحه موجوده وشي حاجه اللي سميتو بثمن الثمن رخيص بزاف، ماشي شي حاجه اللي غاليه. هانتوما دابا غادي نخليها 24 ساعه. هانتوما نحاول نحركها مزيان، هانتوما على هذا الشكل هذا. غادي نحركها مزيان،
ها هي، ونخليها مده ديال 24 ساعه صافي، وراه تتولي صالحه للاستعمال. نبداو نعطيوها لوليداتنا ونعطيوها ناكلوها حنايا وبالصحه والراحه. ونتمنى تجربوها وتخليو ليا شي تعليق زوين وتشاركوها مع الاهل والاحباب والاصدقاء، وتزوروا قناتي اللي هي يوميات خديجه ام البنات. وبسلامه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وهنايا بالنسبه للوصفه الثانيه، ها هي عندي هنايا الزعتر، ها هو كيف ما تشوفوا. ها هو الزعتر راه غني عن التعريف، وراكم عارفين حتى هو المكونات ديالو الفيتامينات ديالو. عندنا هنايا الزيت البلديه، ها هي. وعندي هنايا الثومه، ها هي الثومه نقيتها. وعندي هنايا واحد القنينه، ها هي اللي معقمه حتى هي مزيان ومنشفه مزيان، ضروري تنشفوها البنات. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ شويه من هذاك الزعتر، ها هو، وغادي ندير الثومه، هي بهذا الشكل هذا. غادي نعاود ندير عليها ثاني هذاك الزعتر، هي. هاد الوصفه البنات هذه راه زوينه ورائعه، ممكن تاكلوها على حساب البرد وعلى حساب تقويه المناعه. ممكن تدهنوا منها شعركم. الشعر بالنسبه اللي تيطيح ليه شعرو راه غزاله مزيانه بزاف لواحد الدرجه ما تتصورش البنات. ها هي الثومه والزعتر راه غنيين عن التعريف. ممكن بحال دابا تخدموها مثلا في بيتزا من السما، تنسموها تنسموا البيتزا بهذا الزيت هذه حتى هي تجي رائعه. وهنايا الزيت البلديه، ها هي غادي نعاود نعمر عليها الزيت البلديه. هانتوما كيف ما تشوفوا. ها هي غادي نحركها بحال هكا، راه تجي شي حاجه اللي رائعه البنات كيف ما قلت لكم. غادي نعاود نزيد عليها شويه الزيت باش تعمر ليا القرعه. ها هي بحال هكا كيف ما قلت لكم. هذا الزيت راه رائعه بزاف البنات. عديده الاستعمالات، تخدموها كيف ما قلت لكم البيتزا، للشعر، للدواء. هانتوما ها هي راه تجي رائعه. تشربوا الزيت ديالتها، تصفيوها وتشربوها، ديروها للشعر. ولا عجباتكم البنات خليو لي شي تعليق زوين وشاركوها مع الاهل والاحباب والاصدقاء، وزوروا قناتي اللي هي يوميات خديجه ام البنات. هانتوما نحركها مزيان بحال هكا. غادي نحتفظ بها حتى هي واحد 24 ساعه. هي من الاحسن ديروها في شي بلاصه اللي مظلمه، لا هي ولا هذه ديال اللي حضرت معكم قبل ديال الشريحه والسمسم. ها هي صافي 24 ساعه وتنبداو تنستعملوهم البنات. وما تيجي بحال هكا ملي نحسوا بهم ثاني بغا يتقاداو نعاودوا ثاني نعوضوهم ثاني، نعاودوا ثاني نقادوا الوصفه. كيف ما شفتوا راه ساهله ومكونات اللي هي بسيطه. الشريحه راه ماشي شي حاجه اللي غاليه، ولا الزنجلان حتى هو اللي هو السمسم. الزعتر حتى هو راه موجود البنات. هانتوما والثومه راه هذيك راه دائما معنا في الكوزينه. هانتوما وبسلامه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.